اهلا وسهلا مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره صحتكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله، ولقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم واحد الحلوى اللي هي ديال الدراوش، اقتصاديه سهله ماهله، يعني بواحد المقادير اللي هما ساهلين، كتعطيكم واحد لا كونتيتي اللي هي زوينه في نفس الوقت هشيشه ورطبه وكتذوب في الفم، وبمذاق الحامض والكوك. كتجي غزاله بزاف مع يعني مع هكا مع كويس ديال اتاي. انا في عوض ما ندير الطابع ديال البطاطا، هاد الحلوه هادي راه معروفه قديمه. استعملت يعني الفرشيطه. دابا ندوزو المقادير. كما كتشوفوا هنا عندي كاس ديال الزيت، يعني دائما العبار ديال الكاس ديال اتاي ما عامرش بزاف. عندي 2 بيضات حامضه كامله كنحكها. هذيك الزبده اللذه هي كتبان لكم هنايا، يعني ديك الباكيه كنقسموها على 3، يعني الربع ديال ديك الباكيه هي اللي كنستعمل في هذا العجين هذا. وعندي هنايا الربع ديال الكوك. غادي نحتاجو في وسط العجين، وفي نفس الوقت غادي نحتاج باش نفند فيها هذيك الحلوى. عندي هنايا الفورص. فانا هذا الفرص هذا خديته. كما قلت لكم دائما استعملوا الدقيق ديال الحلويات. الا ما كانش ممتاز يعني ديال الحلويات كتبقاو عينكم ميزانكم. فانا هنا استعملت هذا الكاس، حطيته بالعاني فوق من هذا باش تشوفوه، باش نوري لكم العبار. 3 ديال الكيسان اللي عبرت. وعندي 2 خمارات حمرين وساشيه فاني منسم فاني. وهنا عندي سنيده، يعني كاس ديال سنيده. على بركه الله نبداو الطريقه. خديت ديك الحامضه هي الاولى، حكيتها في الحكاكه الرقيقه، يعني حكيتها كامله هذيك الحامضه كامله، ديك القشره ديالها بعد ما غسلتها من طبيعه الحال، وكانت القشره ديالها يعني نقيه ما فيها حتى شي. بعض المرات تيكون فيها شي ضبره ولا كتكون قديمه ولا هذا، يعني كنردوا البل باش ما كتجيناش الحلوه مره. المهم حكيت هذيك ديك الحامضه كامله في هذيك الحكاكه الرقيقه حتى حكيتها. لاول مره كيدخل عندي للقناه ولا كيشاهد هذا الفيديو وعجبو الفيديو ديالي، بارطاج ولايك وابوني، ما تنساوش التعاليق. كما العاده بالتعليق ديالكم كتشجعوني، وبلي لايك ديالكم يعني كتخليو الفيديو انه ينتشر. حكيت ديك الحامضه يعني حتى حكيتها، وخديت كي قلت لكم الربع ديال هذيك الزبده نتوما كما كتشوفوا قدامكم. من بعد قطعتها طريفات. الزبده خرجتها من الثلاجه قبل، يعني على درجه الحراره ديال المطبخ، باش يلاه نخدمها ما تكونش يعني قاصحه. دائما الحلويات كنخرجوا البيض والزبده من الثلاجه قبل، يعني باش كياخذوا لينا درجه الحراره ديال الغرفه. خديت ديك الزبده قطعتها طريفات، وزدت عليها كاس ديال سنيده. يعني تمن الحلاوه راه كتكونوا عينكم ميزانكم. كاينين الناس اللي ما كيبغيوش الحلاوه بزاف. زدت هذاك الكاس ديال سنيده فوق من ديك الزبده، وضفت رشيشه ديال الملحه. ضروري كنصحوا الذوق برشيشه ديال الملحه في الحلويات، هذه ضروريه. ايوا من بعد بديت كنخدم هذيك الزبده يعني بالاطراف ديال الاصابع. خدمت الزبده مع سنيده بالاطراف ديال الاصابع حتى يعني انسجمت شي شويه ديك الخليط. هو ما غاديش يكون يعني دايب ولا لين، لان السكر ماشي كلاصي، هو راه حبيبات يعني ماشي بودره. درت كاس ديال الزيت، خلطت واحد التخليطه خفيفه.
بديت كنزيد في البيض، زدت حبه الاولى وزدت الحبه الثانيه. دائما البيض في الصيف من الاحسن، يعني ما نكبوش البيض ديريكت فوق من العجين او فوق من مثلا المقله اللي كنا غنطيبو ولا شي حاجه، لان عارفين انه كيكون خاسر في الصيف. يعني ممكن تلقاو مع شي بيضه خاسره وتخسر لينا العجين كامل. دائما نعزلوه في زلافه بحال هكا كما درت انايا، ونبداو نديرو وحده وحده. بعد ما خلطت البيض مع دوك المواد الاولين، زدت 4 المعالق ديال الكوك على هاد العجين. انا اصلا عندي هنايا يعني العبار ديال الكوك عندي 4 ديال الكوك، خديت منه 4 المعالق ضفتهم في العجين، وداك الشيء الاخر اللي بقى خليته باش نفند فيه الحلوى. درت الساشيات ديال مونسين فاني وديك الخميره الحمراء، وبديت كنخلط. هنا جا الدور ديال الدقيق. كما قلت لكم الدقيق دائما يكون ديال الحلويات، الا ما كانش ديال الحلويات كنديروا عيننا ميزاننا على حسب الدقيق. كاين اللي كيشرب بزاف، وهاد العبار اللي عطيتكم كتستعملوا 6 الكيسان. هذاك العبار داك الكاس اللي وريتكم باش كتعبروا. بالنسبه لهاد العبار لا بغيتو تدوبلوا المقادير كتدوبلوهم نتوما والذوق ديالكم. غير بالنسبه للطريقه باش كنديروا الدقيق، ما كنزيدوش الدقيق دقه واحده، يعني كنبقاو شويه بشويه. واخا انا ديجا عابره وعارفه ان هذا العبر نيشان مع المقادير، ولكن بديت كندير شويه بشويه كما قلت لكم، لان الدقيق ما فيهش ثقه. ممكن اننا نكبوا كلشي في دقه واحده، واخا حنا شادين العبار يعني وحنا عارفين العبار، ولكن ممكن يشرب لينا يعني الدقيقه ديك السوائل كامله وتقصح معنا العجينه. على الذكر ان هاد العجينه هذه راها كتبغي تكون هشيشه، كتبغي يعني تكون مطلوقه العجينه، ما تكونش قاصحه. دائما الحلويات قد ما كانوا يعني الدقيق تيكون قليل، يعني تتكون العجين مطلوقه احسن هكذاك باش كتكون هشيشه. المهم نحترموا المقادير. ايوا بقيت مع هذيك العجينه، هي راه ما كتدلكش. انا غير كنحاول نجمع وندخل فيها يعني هذاك الدقيق تدريجيا كي قلت لكم شويه بشويه. بقيت كنزيد صافي حتى كملته. صراحه هاد العجينه هاد الحلوه راها كتجي زوينه خفيفه وهشيشه وكتذوب في الفم، ويعني ديال الدراوش ما فيهاش مقادير كثار، وفي نفس الوقت كتجي زوينه. ممكن هاد العجين نقسموه قبل ما نكملوا ليه مثلا هذاك الدقيق ونزيدوا عليه مثلا الكاكاو ونديروا 2 اشكال. يعني الا بغينا ننوعوا ممكن نديروا هذه الطريقه هذه، لكن انا اكتفيت غير بهذا يعني بهذا الشكل هذا. مره اخرى ان شاء الله مازال نشارك معكم ان شاء الله وصفات وحدين اخرين. فقط انا كنتسنى التشجيع ديالكم، تشجعوني. هنايا صافي راني وريتكم، صافي راني كملت الدقيق، صافي جمعت يعني هذيك العجين. ها هي خليتها ترتاح واحد 5 دقائق تقريبا باش نبدا نشكلها كويرات ان شاء الله وندخلها الفران باش طيب. بعد ما ارتاحت العجين ديالي تقريبا واحد 5 دقائق، خديت الطاوه ودرت فيها الزيت. مهم دهنتها، فانا دائما خاصني ندهن الطاوه. كنخاف لا تمشي تلصق شي حاجه هكا في الطاوه ولا. المهم واخا عارفه الحلوه ان فيها الزبده وما غتلصقش، لكن ضروري خاصني ندهن الطاوه باش نحيد الشك نتهنى. هنايا خديت هذاك الكوك اللي شاط ليا عفوا، وزدتو تقريبا 2 معالق 3 معالق ديال سنيده. خلطتهم، حاولت يعني نخلطهم مع بعضياتهم.
هاد الكوك هذا هو باش غادي نفند يعني غير السطح ديال الحلوى، يعني ما غاديش ندور فيها الحلوى كامله، يعني غير الفوق، لان هذاك الكوك كيجي من الفوق ديال هاد الحلوى هادي، الحلوى اللي معروفه. فقط انا قدمتها لكم بهذه الطريقه، يعني ماشي ضروري ان يكون عندنا هاد الطبع كذا ولا الطبع كذا ولا هادي ولا هادي، يكون عندنا حنا موفرين كلشي باش اننا نقادو شي حاجه، شي حاجه بسيطه نقدروا نقادو حويجات يعني زوينين. بديت كنكور ديك العجينه، ممكن ديروهم طوال، ممكن ديروهم رقيق على هكذا وتلصقوهم من بعد بالكوفيتير اولا بالعسل، ممكن ديروهم هكا يعني بالطريقه يعني التقليديه اللي معروفه بها هاد الحلوى هادي. فانا درتهم يعني شويه صغار باش ما يجوش ثاني كبار بزاف. كنكور وكنفند في في هذاك الكوك، كان غير الفوق ديال الحلوى كي قلت لكم، يعني كنقلب ديك الحلوى في داك الكوك غير من الفوق، ومن بعد كنحطها في الطاوه وكنضغط عليها جوج ضغطات هكذايا، يعني كيجيو بحال مربعات من الوسط. هانتوما كما كتشوفوا كنخليو لي سباس ما بين الحلوى باش ما تنفخش وتسيح لينا. بقيت مستمره حتى ساليت. ها هي هذه الحلوى ولات مذهبه، فهي دغيا كطيب، يعني ردوا معاها البال. ودائما الحلويات كنشعلوا عليهم الفران لتحت، يعني حتى كيطيبوا من التحت يعني كيبداو يتزاد الحجم ديالهم، عاد ديك الساعه كنشعلوا عليهم الفوق. استفت الحلوى في الطبسيل باش نخوي الطاوه، باش نزيد يعني نعاود نقاد هذيك العجينه، نشكل العجينه اللي بقات ليا حتى هي نشكلها تقريبا يعني ندير على شكل طولي. انا خديت هاد العجينه اللي بقات ليا، بديت هي كنشكلها تقريبا على شكل صبيعات، و كما العاده كان السطح ديالها كندير ليه ثاني هذاك الكوك ونضغط عليها واحد جوج ضغطات بالفرشيط. بقيت هكذا حتى كملت هذيك يعني هذاك شويه ديال العجين اللي بقى ليا، ونعاود ندخلها حتى هي الفران باش طيب.
بعد ما وجدت الحلوه ديالي خديت هذا البلاطو هذا واستفتها. يعني انتم كتشوفوا هذيك اللي جات يعني على شكل صبيعات، وهاد الاخرى اللي جات يعني على الشكل التقليدي اللي حنا مولفين. صراحه هاد الحلوه جات غزاله، والرائحه ديالها ملي كانت كطيب عطات واحد الريحه اللي هي زوينه بزاف. انا ما حمرتهاش بزاف، يعني خليتها غير مذهبه شي شويه. هكذا كتجي زوينه وهشيشه، وكما قلت لكم يعني رطبه وحلوه ديال الدراوش، واي واحد يقدر يديرها، وهي زوينه ملي كتكون هكذا في الدار. يعني نقادوها ونديروها في الباطه نحطوها في الدار هكذا مره مع كويس ديال الاتاي. فانا كتعجبني يعني الحلوه تكون عندي في الدار. صراحه بسيطه وسهله كما شفتوا. نتمنى ان شاء الله تكون يعني نالت الاعجاب ديالكم، وتكونوا دائما كتستافدوا معايا، ونكون خفيفه الظل عليكم، يكونوا الوصفات ديالي كلهم كيعجبوكم، سواء ديال الطبخ سواء يعني وصفات تجميليه. وان شاء الله مازال غادي تشوفوا ان شاء الله فيديوهات جداد في حله جديده ان شاء الله، وغادي تشوفوا زينب في حويجات وحدين اخرين ان شاء الله جداد. شكرا لكم على حسن المتابعة، خليت لكم الهنا وراحة البال، إلى اللقاء وأيوز.